خليني نروح نوجد روحي باش نخرج برا. اكيد تخليني ماما. اليوم عيد، اليوم عيد، عيدنا. Yes، اوه جيت نهبل. مازال برك ندير شوية skin care ونجي top ال top. خليني نروح ندير شوية skin care. حماس. If we tried it, we can make it. But don't we ever just take some ندير شوية معقم في يدي وندير شوية هناش لقلبي، ندير شوية هذا يرطب لي فمي شوية. خليني نهبط نعيد على ماما وخواتاتي وبابا، اكيد ما نساوش. صحة عيدك يا ماما، تعيدي وتزيدي يا ماما، وانتي زادة بنتي عيدك مبارك. ماما وراه بابا؟ ما تكونيش حمارة بنتي، وين حيكون؟ بين حيكون في صلاة العيد. يا حقا نسيتها ماما. هيا انا رايحة. راكي رايحة وحق على لبستي قشك راح تصوتي معايا بالزلوف وتغسلي الكرشة وتديري معايا الخروف وتكسميه كل. هيا هيا روحي نحي قشك ولبسي لي بيجامتك باش تجي تعاونيني. اما والله ما نديرها، اقسم بالله العلي العظيم ما نديرها ماما. انا ما تعرف ما خي تعرفيني نعيف. ربي يسترك يا ماما. عيد يوم الولاد الصغار يروحوا يخرجوا يلعبوا كلها. ربي يستر، ربي يخليك يا ماما، please please please. ايه قلتي لي ولاد الصغار وانتي راكي مرا قد عرض وطول تقولي لي ما زلتي طفله صغيرة. هاي روحي نحي قشك يا ماما. لا لا ربي يخليك يا ماما، لا لا ربي يجعلك من اهل الجنة. بصح اقسم بالله العلي العظيم العشية تروحي معايا ديري لنا تقسمي لنا وكلها، اقسم بالله راني حلفتها. هي ها ماما، هي هي هيا ماما، انا رايحة وجا بابا رايحة نعيد عليه. صحة عيدك، تعيد وتزيد. عيدك مبارك يا بنتي، تعيدي وتزيدي حتى انتيا. بابا تقدر تعطيني عيديتي تاع العيد؟ تعرف لازم في سوارت. بصح بنتي هذا عيد اللحم مش عيد السوارد وكله والقاطو. تخيرت لك تسكتي، واذا بغي سوارد بعد نمدلك 20,000 ولا 20,000 بارك. تتمسخر بيا نتايا. روحي عليا لما نعطيكش خلا، امشي عليا. c'est bon بابا راني رايحة، المهم تعطيني بعد 20,000 من الاخر. صحة عيدك النور، تعيدي وتزيدي، عيدك مبارك. حتى انتي تعيدي وتزيدي. بصح راكي ما خليتيني وين نقول عليك، ما قلت ما خليتيني حتى نعيد عليك، قلت يوم كامل. سمحي لي برك. انا المهم نحب نقول كيما هكا، نقولهم كاملة كامل متكامل. هيا واش نروح نديرو مع عيدك والديك؟ انا ما عطاوني والو، بصح عندي سوارد 50,000 مخبيتهم، نروحو كاش ما نشريو. لا ماما عطاتني 50,000 وبابا عطاني 20,000 وقال لي العشية نزيدولك. دبرتيها يا واحد. سكتي سكتي لا تضربيني بعين. امشي امشي، كفاية عليها، هش كفاية، امشي امشي انت ثاني. سارة واش رايك نتصورو هنا صورة تذكارية للعيد؟ هي ولا غير فكرة هبال وشباب وكل. هيا هيا تدي تي صورة ونا صورة اصلا ببلاش على الكيف. هيا هذه الصورة ليا وهذه الصورة ليك. هيا خبيهم، انا نخبيهم في جيبي حتى انا. رايك ندخلو هذا الحانوت يدير واحد الجي يهبل، هذوك الحبيبات هذوك تاع الخارج. احنا عايشين في العصر القديم وهما عايشين هنا. هذا الحي تاع العصر الحديث من الاخر، يبيع كلش هنا. هاي ندخلو هذا الحانوت يهبل يا اخي. برك مش غالي على جالتك بركاهم. انا الله دبر راسي، تدخلي ما تحسبينيش فقيرة اختي، حتى انا نقدر نشري، واذا ما قدرتش نزيد نروح نجيب ونشري. دخلي. السلام عليكم، عيدكم مبارك. واش تحوسوا؟ جينا نشربوا شوية جيات برك على جالة العيد، وعيدك ثاني انتي مبروك. ها جينا نشربوا شوية ونروحوا. على بالك عيد لازم نقلشوا رواحنا شوية. جيتي في الوقت المناسب، درنا خصم للعيد. الله نور راكي مزهرة انتي، كون ما تهضرش من فمك ما نعرف مين تهضري. هيا نمشي نروحو نختارو. تفضلوا. ساره واش راح تدي؟ انا عجبني هذاك ال orange. انا عجبني هذاك المخلط، تبان نديو orange وواحد مخلط، تبان نديو. هيا نديو، هيا نروحو نسلكو كل واحد ب10,000 10,000. تسلكي عليا المرة الجاية نرجعها لك. وش فيها؟ والله ما تذوقي 1000 فرنك. هيا امشي روحي سلكي على روحك، قومي بنفسك. خليني نذوق هذا، باين شباب عليه، من منظري باين شباب. والله غير يهبل، surtout هذا الذوق ذوق برتقال. والله غير عندك حق، يهبل. تذوق مع fraise مع شوينغوم هكا يهبل. خلينا نروحو قدام الدار. هيا bye bye. تبلي نروح لان يكونوا داروا لنا غدا وانا اصلا جعت، تعرفيني نحب ناكل بزاف. هيا روح، هيا واحد المكراشة، bye bye. كراشة وحدك، bye bye. اهلا لالا مولاتي، وين كنتي؟ ناس يعيدوا على بعضهم. انتي اهلا لالا مولاتي، وين كنتي؟ وين حنكون مع سارة باينة. اتغديت ورايحة نلعب مع صحابتي. هذا وين قوليش كملوا الغدا. صباح الخير. هيا بعد خليني ندخل. روحي تروح روحك ان شاء الله. يا ماما حرام عليك، تغديتو بلا بيا. شفاي عليها ماما، قلت لك عيطي لك تبداو حتى تتغداو. سكتي عليا، ما تعيطيش عليا، راني مك، احترميني. اصلا عيطت لك ولقيناك ما كانش، ما نعرف فين رحتي وما هدرت والو. سكتي خيرت لك، كولي ها وش بقالك. اش بيكم صوتكم عالي؟ شوف بنتك تجي تعيط عليا. C'est bon ماما، سمحيلي، راني كنت برك قلقانه. C'est bon دوكا ناكل. كنت باغية ناكل بزاف حوايج بصح ما خلاونيش. خليني ناكل هذا برك. خليني درك نروح نضرب فيها تقيلة ومن بعد العشية نخرج.